في إطار التقدم الكبير الذي تحرزه في قدراتها الدفاعية، أعلنت وزارة الدفاع الإيرانية عن تمكنها من اختبار إطلاق صاروخ باليستي جديد أرض بحر. وأكد العميد مجيد بكائي نائب وزير الدفاع الإيراني أن الصاروخ الجديد المزود بنظام صواريخ أرض يجتاز الغلاف الجوي بعد إطلاقه، ويعود إلى دخوله بسرعة هائلة ويدمر المركبة والسفينة الحربية المستهدفة بشكل تام، لافتا إلى أن السفن الحربية والمدمرات المعادية تراجعت بعيدا عن الحدود الإيرانية بعد اختبار إطلاق الصاروخ.